أخي العزيز، أختي العزيزة، بلغكم الله رمضان وغيركم لم يبلغ. استمتعتم بالصيام، ذقتم طعم القيام، ترنمتم بالقرآن، رضي الله عنكم، أحبكم، تقربتم، نادى في السماء الملائكة يحبونكم، جعل لكم القبول في الأرض. ترى ماذا ستفعلون بعد رمضان؟ تعودون كما كنتم؟ عرفت فالزم. قل اللهم إني أعوذ من الحور بعد الكور. وجب عليك، ذقت نعمة ألا تفلتها، فإنها خير عظيم. استمروا في قراءة القرآن، استمروا في الصيام، استمروا في القيام. نعم من نعم الله عز وجل تقربكم إلى الله. آخر الطريق جنة عرضها كعرض السماوات والأرض. اللهم لا تحرمنا. صلى الله على محمد.